اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا. اللهم تقبل فيه صيامنا وصلاتنا وقيامنا. اللهم استجب به دعواتنا. اللهم لا تردنا منه خائبين خاسرين. اللهم بلغنا رمضان بتمام العافية لنا ولأحبابنا. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا فيه من الزاهدين. اللهم اجعلنا فيه من الزاهدين. اللهم اجعلنا فيه من المتصدقين. اللهم اجعلنا فيه من القائمين المستغفرين. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. يا رب أهل هلاله علينا بالأمن والخير والسلامة. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم وسع به أرزاقنا وحقق به أمنياتنا. اللهم بلغنا رمضان ولا تحرمنا أجره. اللهم بلغنا رمضان ولا تفتنا بعده. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من الفائزين. اللهم بلغنا فيه ليلة القدر يا رب العالمين. وأعنا على قيامه أتم القيام. اللهم واكتبنا فيه من عتقاء هذه الليلة المباركة. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من الفائزين بجناتك جنات النعيم. اللهم وآتنا فيه صفوف الخيرات. اللهم ابعدنا فيه عن المنكرات. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من الفائزين برضوانك الراجين لعفوك وغفرانك. اللهم قربنا فيه إليك. اللهم آنسنا فيه بقربك وأتمم علينا به نعمك وأكرمنا فيه من واسع فضلك. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من القائمين. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من الصابرين. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من المستغفرين. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من الملتزمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قنا عذاب النار يا رب العالمين.